احنا خشينا في نفق، النفق هذا يعني صعيب باه تخرج منه، خاصة الحالة اللي راه موجود فيها الفريق. كما قلت لك الحالة البدنية تاع اللاعبين يعني مشكل كبير، يعني باه تنجم تواكب يعني نسق المباريات. درك اني قلت لك ما علينا الا à chaque fois نبريباريو les matchs تاعنا رغم قصر الوقت، يعني في تحضير المقابلات نتعاملوا مع الشيء هذا مع اللاعبين، وان شاء الله يعني نكملوا البطولة يعني في احسن الظروف. انا لقيت الفريق تغير يعني من اشياء كبيرة، خاصة من الناحية البدنية. الفريق تراجع يعني بشكل كبير، وما هوش يعني النسق تاع فريق اللي نجم يواكب به يعني ال rythme تاع الرابطة الاولى، لانه كي نديروا يعني des statistiques ولا نديروا حسابات صغيرة من ربع مباريات، يعني JSK، سطيف، مولودية d'Alger واليوم شلف، نشوفوا باللي الفريق في الشوط الاول يتغلب على les adversaires تاعو، يخلق الفرص، هو اللي يبني اللعب، حتى من ناحية الاستحواذ يعني هو اللي يستحوذ على الكره. في الشوط الثاني ديما يعني هذيك ال côté physique nous fait défaut. كما قلت لك درك ما علينا الا يعني نكملوا العمل والمستقبل يكون افضل ان شاء الله. بارك الله.